يا حاج لو قلت لك تاخدوا الهامستر ده تعملي بيه ايه؟ ايه يا ابني ده؟ ده فار لكم ايه؟ لو قلت لكم تاخدوا الهامستر ده تعملوا بيه ايه؟ مش ده اللي احنا اصطدناه الصبح وعملناه في البلاعه يا ماما؟ انت جبته ليه؟ امشي يا عم. لكم ايه؟ لو قلت لكم تاخدوا الهامستر ده تعملوا بيه ايه؟ كيلو قلت لك تاخد المستر ده تعمل بيه ايه؟ الله ايه الجمال ده؟ بقول لك ايه، نفس النوع ده عندي، ليه واحده اوريهولك؟ وريني. بص يا صاحبي، مبروك عليك يا عم فوزي حبيبي، تسلم لي يا باشا.